يا بردين يا بردان، انتصرنا وعالمنا فرحانة. ويا بردين يا بردان، انتصرنا وعالمنا فرحانة. وشاحتنا كل داعش خايس، وما بقى منهم ولا فاقس. صومطنا جدجدهم الخامس، وجيثذهم بالشارع فطسانه. ويا بردين يا بردان، انتصرنا وعالمنا فرحانة. الف مبروك، الف مبروك، الف مبروك. هذا طفي من يمك. يمي يمي. الف مبروك. الف مبروك. الف مبروك انتصاراتنا، ومناسبة هذا الانتصار جبت لكم حلاوة النصر. هلي هلا بحلاوه النصر. هذا صار فرهود النصر. هلا بحلاوه. اقول لك احنا شنو يعني ناجحين بالاملاء، ماخذين 10 وجايب لنا مصاص، شنو السالفة؟ على الاقل كان جبت بقلاوه. ها اي. على طار البقلاوه، نسيت ما خبرت الكهربائي يجي يسوي الجيزر. يو خابره خابره، قل له خي جيبوا وياه حلقون فحص لا ينتن. يا معودين، عوفك من هذا الموضوع، ما تتصورون انا ايش قد فرحت من شفت رئيس الوزراء طلع وذاع بيان النصر. عود مثل فرحتي. الله. عود مثل فرحتي والله، بس طلع ذاع النصر انا حضرت السلاح. ويم ثرميت. من طه عطله ساعة وراها ساعة كاملة ابكي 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 دموع الفرح. الله. حتى انا. لا، انا قلت دموع الفرح مو فهاوة الفرح. المهم المهم المهم، خلينا نتناقش. حليه صديق كذب. يا ولد، خلينا نتناقش بما هو آتي، يعني ماذا يأتي بعد داعش؟ 11:05. مو أقصد الساعة. يعني شنو يجي ورا داعش؟ 12. محمد، مو رياضيات، أنا أقصد شنو اللي راح يجي من بعد داعش؟ انا برايي ندمر ما دمره داعش. عود حكى البازي، عود حكى، يقصد نبني ما دمره داعش، بس خان التعبير. اي والله خانتني عبير، قصدي ندركر داعش داعش. بالفعل بالفعل. نعم. استاذ محمد. نعم. اعاده اعمار بناء المدن المدمره، وانا اعرف بعض شركات الاعمار ممكن تتبنى هذا الموضوع، شنو رايك استاذ محمد؟ والله انا بالنسبة لي يعني خالي طلب لي 25 ما عندي اعيد هنا، تريد نعيد المدن المدمرة؟ وثانيا تعال اقول لك، منو قال هاي الشركات اللي انت تعرفها زينة؟ انا بالنسبة لي اعرف شركات احسن من عندك، بس انا شنو رايي بصراحة بيناتنا الحكي؟ إيه؟ انا اقول احنا ما دام طردنا داعش برا، هسه شنو نبحث عن الخلايا النائمة. الله. انا اقول لو نرجع النازحين لبيوتهم ونحاول نحصل لهم اموال من الدول المانحه. ها، مانحه؟ إي، مانحه ما تنوكل. يراد لها ماسخة. اي ماسخه، ايش بيك انت مخبل؟ تقول النازحين يرجعون، هو جاي يقول مدن مدمرة، النازحين وين يرجعون؟ يقعدون جوا الانقاض؟ محمد، عندك طريقة نكتشف بها الخلايا النائمة؟ اي، نتبعهم على صوت الشخير. لا، يعني قصدي شنو، انا عندي جماعة هم مختصين بهاي الاشياء، زين يعني احنا نجيبهم هنا، هم يسموهم شارلوك هومزيه. الله. اي، شارلوك هومزيه. حلو، حلو. اي، ونمررهم موازنه 2018. موازنه 2018 بروسيا مو؟ مو كاس العالم، مو كاس العالم، موازنه جاي نقول. ها، ما تهمني المسميات، المهم العناوين. العناوين، تايه انت جاي تدور على عنوان، هذا راح يشيلني هذا. اخوان، انتم حكيتوا بالخلايا النائمة وبالمدن المدمرة وبعوده النازحين، بس نسيتوا شغله مهمة. شنو؟ الخلايا النائمة والمدن المدمرة وعوده النازحين. انا هذا اللي راح يشيلني محمد، نيابة عني رفسه. عوفه عوفه عوفه، خلي خارج التغطية، خلينا نحكي بيناتنا. نرجع. شوفوا، افضل حل انه نبحث عن الخلايا النائمة. لا يا لا، عوده النازحين. لا، الخلايا النائمة. لا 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 لا، لحظة لحظة. خلينا نسمع. اعاده اعمار المدن المدمرة. لا حبيبي، لا، نبحث عن الخلايا النائمة. أنا كلامك صح. لا، يقول لك نبحث عن الخلايا النائمة، نبحث عن الخلايا النائمة، شو النازحين؟ خلايا نائمة. بس ما حد دخل داعش غير هاي صراعاتكم ومشاكلكم، ما استوعبتوا هذا الدرس اللي صار بينا؟ تكاتفوا وتوحدوا بقراراتكم مرة واحدة، خلوا عينكم على الوطن وعوفوا مصالحكم، نريد نعيش مو ملينا.